السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يعني وصلنا للشابيتر نيميرو 4 في الماركتينغ استراتيجيك. هاد الموديول اللي كيقراوه لي ستاجير ديال التكوين المهني في دوزيام اني. دونك وصلنا للشابيتر نيميرو 4 اللي غادي نشوفوا من خلاله لي موديل داناليز استراتيجيك. الوغ بالضبط يعني كما جرت العاده غادي نحاولوا من خلال هذا الفيديو اننا نجاوبوا على هاد ثلاثه ديال الاسئله. السؤال الاول اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه: comment s'est apparu le besoin au modèle d'analyse stratégique؟ يعني كيفاش ظهر هاد لو بوزوان ديال لي موديل داناليز استراتيجيك ولا هاد لي زوتي دو جيستيون دو بورتفوي بحال لي ماتريس، دونك ماتريس بي سي جي ولا ماكينسي، كيفاش ظهر هاد لو بوزوان؟ هذا السؤال الاول. السؤال الثاني: quels sont les modèles d'analyse stratégique les plus reconnus؟ دونك غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما هاد لي موديل استراتيجيك، وبالخصوص لي موديل اللي كيقراهم ولا اللي خصكم انكم يعني تكونوا عارفينهم، واللي مطالبين انكم يعني تعرفوا كيفاش تحسبوهم، لان فينالمون كنظن بان هاد لي موديل داناليز استراتيجيك كيطيحوا بزاف لي زيكزامان دو فان دو فورماسيون. والسؤال الثالث: comment la matrice BCG peut être utilisée؟ دونك حنا في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا غير ان سول موديل داناليز استراتيجيك اللي هو لا ماتريس BCG، على اساس ان في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله بحول الله اللي غادي نطرحوهم من بعد غادي نحاولوا اننا نشوفوا لي زوتر موديل افيك دي كا براتيك. داكور، دونك ا شاك فوا غادي نشوفوا ان موديل غادي نشوفوا لو كا براتيك ديالو. Alors cette démarche est appliquée pour un seul produit ou là une seule activité. إذا باقيين عاقلين معايا وتوجور جو في فيغ هاد لو رابيل ملي بدينا السلسله ديال الفيديوهات لحد الان، فاحنا كنهضروا على هاد لا ديمارش، كنحاولوا نفهموا هاد لا ديمارش هادي اللي كتبدا من لاناليز دو لونفيرونمون، ماكرو انفيرونمون، الماكرو الميكرو انفيرونمون، اناليز او دياغنوستيك انترن، دياغنوستيك اكسترن، باش نخرجوا داك الماتريس صوت، ومن داك لا ماتريس صوت غادي نخرجوا سكون ابل لا كاباسيتي استراتيجيك، ومن بعد نخرجوا لي فاكتور كلي دو سوكسي. وهذا الشيء كامل كنبحثوا على ايش؟ كنبحثوا على هاد لافونتاج كونكورونسيال ولا هاد لافونتاج كومبيتيتيف. سوف كو حنا بالنسبه لنا كما يعني كاتبه هنايا اون غرا، cette démarche est appliquée pour un seul produit ولا une seule activité. يعني اذا كانت عندنا واحد الشركه عندها بزاف ديال لي برودوي ولا عندها بزاف ديال لي زاكتيفيتي، خصنا بور شاك برودوي ولا بور شاك اكتيفيتي، سورتو اذا كانوا لي برودوي مختلفين ما عندهمش نفس، يعني بحال مثلا غادي نقولوا شركه عندها دو لين دو برودكسيون ولا 3 لين دو برودكسيون، كل لين دو برودكسيون متخصصه في واحد المنتوج معين. دونك خصنا اذا كنا كنديروا هاد لاناليز ولا دياغنوستيك انترن ولا دياغنوستيك اكسترن في الديبارتمون ماركتينغ، فاحنا كل لين دو برودكسيون اللي كتخرجنا ان برودوي ولا كل برودوي خصنا نديروا له لاناليز à travers cette démarche. يعني خصنا نشوفوا اناليزيو شين دو فالور، نديروا بيستيل، نديروا 5+1 فورس دو بورتور، فينالمون خصنا نخرجوا بهاد لا ديمارش هذه كامله. دونك هنا كيتطرح لنا واحد المشكل، هو ان اذا كانوا عندنا بليزيور برودوي، ففينالمون ديبارتمون ماركتينغ في الشركه كاين ان سول ديبارتمون ماركتينغ، ما كاينينش بزاف ديال لي ديبارتمون ماركتينغ، وعندنا ان سول ماناجر ولا ان سول ديريكتور ماركتينغ ولا اون سول ديريكتريس ماركتينغ، اللي هاد لا ديريكتريس ولا هاد لو ديريكتور باش ياخذ اون ديسيزيون خصو يعني يكون عنده واحد الرؤيه واضحه على لي ديفيرونت زاكتيفيتي اللي كيشتغل فيهم. دونك لا ديمارش كما قلت اللي شفناها لحد الان، فاحنا هاد لا ديمارش صالحه ان سول برودوي، ماشي تو لي برودوي ولا توت لي زاكتيفيتي. حاجه واحده اخرى يعني هو ان هاد الشركات طبعا يمكن لهمش اغلبيه ديال الشركات ولا الشركات ملي كيوصلوا لواحد لاطاي خصهم ضروري يعني كينهجوا هاد لا استراتيجي دو لا ديفيرسيفيكاسيون، كيبداو يطرحوا واحد المجموعه ديال المنتوجات ماشي منتوج واحد. دونك هنايا هاد المساله هذه حتمت باش يظهروا سكون ابل هاد لي ماتريس دو جيستيون دو بورتفوي ولا هاد لي موديل داناليز استراتيجيك. يعني و برينسيبالمون براتيكمون فوقاش بدينا نهضروا على هاد لي ماتريس دو جيستيون دو بورتفوي يعني من لي زاني 60 لي زاني 60 حتى لهنا صافي تقريبا واحد 60 عام هاديه، يعني هاد بدينا كنهضروا على هاد لي ماتريس دو جيستيون
دو بورتفوي والسبب الاساسي علاش دفعنا اننا نشوفوا هاد لي ماتريس ولا يعني نخلقوا هاد لي ماتريس هي هاد المساله ديال لا ديفيرسيفيكاسيون بان هاد لا ديمارش هادي لحد الان صالحه غير ان سول برودوي ما صالحاش بزاف ديال لي برودوي دونك ولا بلوتو اكتيفيتي يعني من دابا الفوق غادي نبداو نهضروا اكتيفيتي ما نبداوش نهضروا برودوي لان احنا باش نفهموا هاد لا ماتريس ولا هاد لي ماتريس دو جيستيون دو بورتفوي خصنا نميتريزيو واحد لا نوسيون اللي كنسميوها داس DAS ou le domaine d'activité stratégique. شنو كنقصدوا بالdomaine d'activité stratégique يعني la définition ديال un DAS شنو هو C'est une sous-partie de l'entreprise pour laquelle le manager peut décider d'allouer ou de retirer des ressources. Ou là, un ensemble de produits qui partagent les mêmes ressources dans l'entreprise et ayant les mêmes concurrents et nécessitent une même stratégie. يعني هنا هذه المسألة ديال يعني هنا إذا كانت عندنا واحد الشركة هي هاد الشركة كتعرض مثلا 3 ديال لي برودوي واحد برودوي جوج برودوي 3 وملي درنا لي زاناليز لقينا بان البرودوي واحد والبرودوي جوج هادوما بجوج بهم كيشاركوا لي ميم ريسورس يعني عندهم نفس لا لين دو برودكسيون وعندهم لي ميم كونكورون وكنطبقوا لهم ولا كنهجوا لهم نفس لا استراتيجي دونك اوتوماتيكمون واحد وجوج غادي نعتبروه داس واحد والبرودوي 3 يعني بحكم انه كيستعمل دوطر ريسورس وعنده دوطر كونكورون وكنهجوا له واحد لا استراتيجي واحده اخرى مختلفه فهذا غادي نسميوه داس نيميرو 2 و اترافير دونك هاد لي موديل داناليز استراتيجيك فاحنا غادي نحاولوا اننا نمثلوا ولا نبينوا هاد لي داس هاد لي ديفيرون داس في اون سول ماتريس ولا في ان سول تابلو دونك هاد لو ديكوباج اون داس répond à un besoin organisationnel et il permet une meilleure visibilité sur le fonctionnement de l'entreprise. Donc, c'est la définition ديال DAS. Donc, كما هضرنا على هاد لي موديل d'analyse stratégique, السؤال الثاني اللي كان شنو les modèles les plus reconnus. بالنسبة لي ستاجير ديال التكوين المهني دوزيام اني دونك برينسيبالمون عندكم هاد ثلاثة لي موديل اللي خصكم انكم تكونوا متمكنين منهم. لا ماتريس BCG لا ماتريس ماكينسي و ADL دونك هادو هما ثلاثه ديال لي موديل ما كاينينش غير هاد لي موديل كاينين دوطر موديل داناليز استراتيجيك مي بالنسبه لكم يعني كنركزوا غير على هاد ثلاثه ديال لي ماتريس ولا هاد ثلاثه ديال لي موديل داناليز استراتيجيك ولا هاد ثلاثه ديال لي زوتي دو جيستيون دو بورتفوي دونك كاين واحد المجموعه ديال الاسماء وجانسيست عليها كل مره كان يعني كنستخدم واحد التيرم باش تبقاو عاقلين يعني اذا اوتي دو جيستيون دو بورتفوي راه هو الموديل داناليز استراتيجيك ولا الماتريس الوغ حنا بالنسبه لينا في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا اننا نركزوا غير على هاد لا نوسيون ديال لا ماتريس BCG علاش BCG بحكم انها هي اول ماتريس اللي طرحت بور جيري لو بورتفوي ولا بور دوني اون فيزيبيليتي ولا اون فيزيون على هاد يعني لي داس اللي ديجا طرحنا لا ديفينيسيون ديالهم ولا شفنا لا ديفينيسيون ديالهم دونك لا ماتريس BCG باش نقدروا اننا يعني اذا نفهموا هاد لا ماتريس BCG فاحنا خصنا نميتريزيو هاد جوج ديال الحاجات اول حاجه المفهوم ديال لا بار دو مارشي ريلاتيف طبعا اللي ما فهمش هذا المفهوم ديال لا بار دو مارشي ريلاتيف يرجع للفيديو السابق اللي شفنا فيه لي زابليكاسيون اللي متعلقين بلي بريفيزيون sur les ventes et le calcul de la part du marché donc باش يعرف بالضبط كيفاش كنحسبوهم mais je vais vous donner un exemple par exemple si je possède 15% du part de marché et que mon concurrent en possède 5% ma part de marché relative sera égale à 3 كيفاش وصلنا لهاد 3 شدينا 15 اللي هي لا بار د مارشي ديالنا قسمناها على 5% دونك اوتوماتيكمون غادي تعطينا 3 هذا المفهوم ديال لا بار د مارشي ريلاتيف صافي كنشدو حنايا كنحسبوا لا بار د مارشي ديالنا هاد لا بار د مارشي ديالنا اللي هي مثلا اذا اعتبرنا هذا المارشي توتال دو لا بروفيسيون حنا لا بار د مارشي ديالنا مثلا هي هذه حنا لا بار د مارشي ديالنا هي هذه والبار د مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون دونك باغ اكزومبل هي هذه حنا عندنا جو دي نيمبورت كوا 15% الكونكورون ديالنا البرينسيبال كونكورون عنده غير 5% دونك لا بار د مارشي ريلاتيف كنشدو 15% وكنقسموها على 5% كتعطينا 3 صافي بان حنايا كبارين على لو سويفور داك لو كونكورون اللي تابعنا حنا كبارين منه 3 ديال المرات هذا المفهوم الاولاني اللي خصنا اننا
نعرفوه. المفهوم الثاني اللي خصنا نكونوا كنعرفوه لو تو دو كرواسونس دو مارشي. هذه المعلومه خصها تكون عندنا. دونك لو تو دو كرواسونس دو مارشي هو داك المعدل النمو ديال المارشي. مثلا اذا خدينا المارشي ديال الحليب باغ اكزومبل، غادي نشوفوا هذا المعدل ديال النمو ديالو عام على عام. هذا المارشي بشحال كينمو. مثلا اذا هذا العام المارشي دو لا بروفيسيون توتال كنساوي جو دي نيمبورط كوا 5 ديال المليار، العام اللي ماجي رجع ساوي 6 المليار. فاحنا كيفاش كنحسبوا هذا الطو دو كرواسونس دو مارشي؟ كنشدوا 6 كنقسموا منها 5 كنقسموها على 5، دونك غادي تعطينا 20%. دونك 6 ناقص 5 1 على 5، دونك هي 20%. دونك هذا المفهوم ديال لو طو دو كرواسونس دو مارشي. هاد لا ماتريس بي سي جي سي اون ماتريس بحال واحد الطابلو دو بور. شي واحد كيسوق واحد الطوموبيل وحده هذاك الطابلو دو بور، سي اكزاكتومون لا ميم شوز. يعني كنديروا لاناليز، كنديروا واحد لاناليز ديال لي زاكتيفيتي ديال الشركه، كنستخرجوا دوك لي داس لي دومين داكتيفيتي استراتيجيك. يعني هاد لي برودوي اللي كيستعملوا لي ميم ريسورس ولا عندهم لي ميم كونكورون وكنهجوا لهم لا ميم استراتيجي، كنجمعوهم كاملين في واحد داس اللي كنسميوه يعني بواحد بحال مثلا جو دي نيمبورط كوا. اذا خدينا الشركه اللي كتصنع لي بواسون غازوز بحال كوكا كولا، دونك لا داس غادي يكون هو البواسون غازوز، لان كوكا ولا فانتا ولا لي زوتر مارك سبرايت ايتترا هادوما كاملين سو سون دي بواسون غازوز، وهادوما كاملين يمكن نجمعوهم في ان دومين داكتيفيتي استراتيجيك اللي هو داس بواسون غازوز. هاد الشركه اللي كتصنع هاد المنتوجات هادوما، اذا كانت كتصنع مثلا جو دي نيمبورط كوا منتوج واحد اخر اللي هو السكر، فالدومين داكتيفيتي استراتيجيك الثاني غادي يكون هو السكر، هي سي دو سويت. دونك حنا هاد نرجعوا للماتريس بي سي جي. دونك الماتريس بي سي جي عندنا دو زاكس، لاكس الاولاني دونك لا بار دو مارشي ريلاتيف، ولاكس الثاني لو تو دو كرواسونس دو مارشي. دونك كنديروا هاد المعلم. هاد المعلم يعني كنقسموه على 4. يعني هنا عندنا واحد لا بار دو مارشي ريلاتيف. اذا حنا شفنا قبيلتي حسبنا داك ليكزامبل اللي خرج لنا 3، دونك اذا كانت كبار من واحد فاحنا غادي نجيبوها هاد الجهه، اذا كانت قل من واحد فاحنا غادي نديروها هاد الجهه. وهنا طو دو كرواسونس دو مارشي لا ميم شوز، كناخذوا ان طو دو كرواسونس موين دو مارشي. اذا كان لو طو دو كرواسونس ديالنا قل من لو طو دو كرواسونس دو مارشي غادي ننزلوها هنايا لتحت. اذا كان لو طو دو كرواسونس كبار من لو طو دو كرواسونس دو مارشي غادي ننزلوها الفوق. اوتوماتيكمون كيخرج لنا 4 ديال اللي سميناها ماتريس. دونك عندنا 4 ديال لي كومبوزونت في هاد لا ماتريس هادي. كل كومبوزونت غادي نعطيو لها، ولا كل زون في هاد لا ماتريس غادي نعطيو لها واحد الاسم. بحال لي زاكتيفيتي ديالنا ملي غادي نحسبوا لهم غنشوفوا لا بار دو مارشي ديالهم ريلاتيف ديال داك لاكتيفيتي ولا ديال داك الداس، وغنشوفوا طو دو كرواسونس دو مارشي ديال الداس ديالنا ونقارنوه مع المارشي. اذا لقيناه كيجي في هاد لا زون غنسميو بهاد لاكتيفيتي اون اكتيفيتي ديليم. وهاد لاكتيفيتي ديليم سوبوز بان عندنا اون فابل رونتابيليتي، عندنا ان فور بوزوان دو فينانسمون، والمارج بروت دوتو فينانسمون قل من زيرو. طريقه واحده اخرى يعني هنايا غادي ناخذوا مثلا واحد لاكتيفيتي داس رقم 1. هاد داس رقم 1 غنشوفوا لا بار دو مارشي ديالنا. اول حاجه مثلا 15%، وغادي نشوفوا البار دو مارشي ديال الكونكورون مثلا عنده 30%. باش نحسبوا البار دو مارشي ريلاتيف غادي نشدوا 15% ونقسموها على 30%، غادي تعطينا 0.5. دونك 0.5 فين جات؟ جات في هاد الجهه ولا في هاد الجهه؟ دونك جات في هاد لو فولي ولا في هاد لو سونس هذا. داكور. دونك من بعد غادي نشوفوا لو طو دو كرواسونس. شنو هو لو طو دو كرواسونس ديال هاد داس ديالنا واحد؟ حنا مثلا لو طو دو كرواسونس 15%، مي لو طو دو كرواسونس موين للمارشي 10%. دونك حنا طبعا اوتوماتيكمون غتجي هنا اذا كانت عندنا هنا 10% فاحنا 15% حنا غادي نجيو الفوق. دونك اوتوماتيكمون هاد الداس هذا غادي يكون ديلام، وهاد ملي كيكون ديلام اوتوماتيكمون كنلقاو هاد الخصائص هادوما كيخرجوا لنا. يعني عندنا لا رونتابيليتي كتكون قليله، و فور بوزوان دو فينانسمون، و اون مارج بروت دوتو فينانسمون قل من صفر. دونك غير واحد المساله. فاحنا هنايا يعني كنحاول انني نوصل لكم هاد لا ماتريس
كما يعني تبروبوزات من هاد الكابيني دو كونساي استراتيجيك بي سي جي. داكوغ دونك حنا يعني مي غادي نساليو هاد الماتريس بي سي جي حنا غادي نشوفوا لي زافونتاج ولا لي بوين دو فورس ديال هاد لا ماتريس شنو هما لي زانكونفينيون ولا لي بوين دو فيبليس دو سيت ماتريس. مي هنا كنشوفوا لو سيناريو يعني السيناريو الاولاني كيفاش تقترح وكيفاش يعني كنشتغلوا بهاد لا ماتريس. دونك المساله الثانيه عندنا لي فيديت يعني اذا لي زاكتيفيتي ولا لي داس اللي غيخرجوا لنا في هاد لا زون فاحنا غنسميوهم دي فيديت. لي زاكتيفيتي اللي غيخرجوا لنا في هاد لا زون غادي نسميوهم فاشالي. سا فدير كو حنايا البار دو مارشي ريلاتيف ديالنا بارابور لي كونكورون هي كبيره مي لو تو دو كرواسونس ديالنا بارابور المارشي فهو فيبل وعلى اساس اننا عندنا اون رونطابيليتي الفي فيبل بيزوان دو فينونسمون والمارج بروت دوتو فينونسمون كبر من صفر. والبوان مور دونك لا زون نيميرو 4 يعني اذا شي داس خرج لنا ملي جينا نمثلوه في هذا المعلم خرج لنا في هذه لا زون هذه غنسميوها اون اكتيفيتي بوان مور. هنا الفكره اللي بغيتكم انكم تبقاو عاقلين عليها هو ان كل اكتيفيتي من هاد لي زاكتيفيتي يعني هاد لي داس اذا جبنا مثلا داس نيميرو 1 جا هنايا ديلام فهاد الكابيني دو كونساي بي سي جي ولا هاد الماتريس بي سي جي لوتيليتي ديالها هي انها كتقترح لنا واحد لا استراتيجي ولا دي سيناريو اللي ممكن اننا نتبعوهم باش نخرجوا هاد داس نيميرو 1 من هاد لا زون وندوزوها لا زون دو فيديت. ولا اذا يعني من بعد الاناليز اللي حنا غادي نديروه ممكن نرجعوها اون اكتيفيتي بوان مور او الغوتري نخرجوا كاريمون من هاد يعني من هاد لاكتيفيتي اللي هي في لا زون ديلام. لا ميم شوز اذا كانت عندنا اون اكتيفيتي اللي هي فيديت فكما كتلاحظوا هنايا وي سي عندنا اون بون رونطابيليتي ولكن كاين ان بيزوان دو فينونسمون حنا غادي نشتغلوا على هاد لي فيديت باش نرجعوهم دي فاشالي pour tirer une rentabilité élevée وما يبقاش عندنا داك البيزوان دو فينونسمون ولي مارج بروت دوتو فينونسمون يكونوا كبار من صفر. يعني هنا الفكره اننا يعني في هاد لي موديل داناليز استراتيجيك ولا هاد لو موديل داناليز استراتيجيك ديال بي سي جي فهو كيسمح لنا اننا نمثلوا هاد لي زاكتيفيتي ديالنا في هاد لا ماتريس ومن بعد ما غادي نمثلوا يعني هاد لي زاكتيفيتي ديالنا في هاد لا ماتريس فاحنا غادي نخرجوا بواحد المجموعه ديال الخلاصات يعني داك لو ماناجير ولا داك الديريكتور ولا الديريكتريس ديال الماركتين اللي عندنا في الشركه مع يعني المدراء ديال الشركه غادي يديروا غيخرجوا بواحد المجموعه ديال الخلاصات من بعد ما غادي نديروا هاد لي زاناليز يعني وغنخرجوا بدي ديسيزيون اللي هما استراتيجيك. يعني اذا كانوا دي زاكتيفيتي في بوا مور ممكن نخرجوا بقرار اننا صافي ما نبقاوش نتجو هاد الداس غنوقفوا هاد لا لين دو برودكسيون باغ اكزومبل ولا هاد لو برودوي ما نبقاوش نكوميرسياليزيوه. دونك هنا هذه الفكره ديال هاد البي سي جي. وطبعا في الامتحان كيفاش كتكون المساله هو انهم كيطرحوا عليكم واحد التمرين ولا واحد لوكا كيطلبوا منكم انكم تحسبوا هاد لي بار دو مارشي ريلاتيف ديال كل داس ويطلبوا منكم انكم تحسبوا لو تو دو كرواسونس دو مارشي ومن بعد كيطلبوا منكم انكم تمثلوا هاد لي داس في يعني في لا زون في لي زون ومن بعد كيقول لكم مثلا بروبوزيو اون اناليز استراتيجيك. شنو معنى بروبوزيو اون اناليز استراتيجيك؟ وانكم على حسب كل داس غادي ديروا اقتراحات تقولوا بهاد الداس شنو ممكن نديروا بها ولا شنو ممكن نديروا بها ولا لا استراتيجي اللي يمكننا نهجوها باش نخرجوا بهاد الداس من هاد لا زون هادي اون اوتر زون. يعني تخرجوا بقرارات اللي هي استراتيجيه. دونك هذه ليوتيليتي دايور ديال الماتريس بي سي جي. طبعا حنا في الفيديو القادم لان هذا الفيديو هذا يعني باش ما يكونش طويل الفيديو القادم اللي غادي نحاولوا نطرحوه غادي يكون ان كا براتيك ديال البي سي جي ومن خلال داك لو كا براتيك غادي نحاول انني يعني نشرح لكم اكزاكتومون يعني باش تشوفوا بلي شيفر بالارقام هاد لي زيليمون هادوما كاملين والقرارات اللي ممكن اننا نخرجوا بهم بعد ما غنديروا الاناليز ولا غنمثلوا لي داس ديالنا في لا ماتريس بي سي جي. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. حاولنا اننا نجاوبوا على 3 ديال الاسئله. السؤال الاول كان كومون سي ابارو لو بيزون موديل داناليز استراتيجيك. السؤال الثاني كان كيل سون لي موديل داناليز استراتيجيك لي بلو ريكونو. السؤال الثالث كان كومون لا ماتريس بي سي جي بو اتر utilisé. دونك حاولت انني نجاوبكم على هاد الاسئله. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في هذا الفيديو ديال اليوم. اذا كان عندكم شي سؤال شي حاجه ما واضحاش يعني حاولوا تتفاعلوا معنا باش يوصل هذا المحتوى اكبر عدد ممكن ديال
ديال الناس اللي هما محتاجين يعني هذه المعرفه هذه. من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بالف الف خير.